أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأراه الآية الكبرى. فأراه الآية الكبرى. فأراه فأراه الآية الكبرى. فأراه فأراه الآيات آيات الكبرى. فأراه الآية الكبرى. فأرى فأرى فأ- فأراه فأ- فأراه الآية الكبرى. فكذب وعصى. فكذب وعصى. ثم أدبر يسعى. ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى. فحشر فنادى. فقال أنا ربكم الأعلى. فقال أنا ربكم أعلى. فقال أنا ربكم الأعلى. فقال أنا ربكم الأعلى. أنا ربكم الأعلى. أنا ربكم الأعلى. فقال أنا ربكم الأعلى. فقال أنا ربكم الأعلى. أنا ربكم الأعلى. أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. فأخذه الله نا- نكال نكال الآخرة والأولى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. فأخذه ها- الله نكال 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 الآخرة والأولى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. فأخذه الله ناقل نكال الآخرة نكال نقال الآخرة والأولى. آخرة والأولى. آخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. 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 أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. أأنتم أشد خلق خلقا أأنتم أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
أأنتم أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها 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 وأغطش ليلها وأخرج ضحاها فأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك ضحاها أخرج منها ماءها ومرعاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم जी अब दोबारा दोबारा शुरू से पढ़ते हैं بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فأراه الآية الكبرى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى فأخذه الله فأخذ فأخ- فأخذه الله فأخذه الله ناقل الآخرة والأولى نكال الآخرة والأولى نقال الآخرة والأولى آخرة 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 والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا أم السماء بناها أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها رفع سمكها فسواها
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. وأغ- وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. وأغطش ليلها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. والجبال أرساها. والجبال أرساها. متاعا لكم ولأنعامكم. متاعا لكم ولأنعامكم.